واصرف عليك. طبعا اذا ما تصرف علي، علي من تصرف؟ هاي البطانيه، ما تدرون ايش قد هاي البطانيه مناضله عندنا، بكل طلعه وبكل قاعدة مكان مفتوح هيك حلو وهاي وبارده. بس هذا المكان مفتوح الحلو اللي هو صدق ببغداد، بالله العظيم ماكو ببغداد. بس هنا. بس هذا المكان مفتوح هيك و تحس، ما تحس روحك ببغداد قاعد. والله البطانيه مالتي. بعد المكان شيء حلو. تحسوا اربيل شقلاوه. بالضبط. اجواء كلش حلوة كلش، حتى الشجرة اكو هنا العابهم المرجوحة اللي قاعدين عليه باعوها. ربي يحفظكم ان شاء الله، وتحياتي لكم، كل حب والتقدير لكم يا رب، الله يحفظكم، والاجواء مبينة حلوة. بس اريد اسألكم سؤال عليكم الله، هاي بطانية من جبتوها؟ يعني شنو كنت طالعة ماخذيها وياكم مثلا بالسيارة؟ شنو يعني البطانية دخلت شلون جبتوها وياكم؟ يعني معقولة حطيها بالصندوق مال السيارة وكل ما تنزلون مكان؟ يعني بس اجواء حلوة، ربي يحفظكم ويسعدكم ان شاء الله ويرزقكم بالاولاد ان شاء الله الحلال يا ربي، ويكبرون وياكم ويعيشون عيشة سعيدة.